ورجعنا لكم بعد الفاصل. خلينا نقول ان احنا عندنا مجموعه فقرات خاصه بالعقار الفتره دي، وزي ما قلنا كده الفتره اللي فاتت السوق العقاري يعني ما بيقلش، والاسعار بتاعته ما بتقلش. الحاجه الوحيده اللي اسعارها ثابته، الحاجه الوحيده اللي كل فتره الاسعار بتاعتها بتعلى ما بتقلش خالص. بس مهم جدا ان احنا نعرف شويه معلومات خاصه بالسوق العقاري مع استاذ محمود الحسيني، رئيس مجلس اداره شركه سمارت بروبرتي. اهلا بيك. اهلا بحضرتك. ومعانا استاذ بيتر ممدوح، مدير تسويق شركه سمارت بروبرتي. اهلا بيكم. اهلا بحضرتك. كله تمام. محمود، فهمني كده بقى السوق العقاري الفترة دي شكله عامل ازاي بالنسبة لشركات التسويق العقاري؟ والله انا بشوف ان شركات التسويق العقاري هي شايله حمل كبير قوي، لان هي ماسكه فلوس العميل ومستأمنه على فلوسه وشقه عمره. كويس جدا. فدلوقتي لازم تبقى انت كاستشاري عقاري، لازم تبقى انت فاهم يعني ايه استثمار بجد، لازم تبقى انت فاهم اداره الازمه، لازم تبقى انت فاهم تحط فلوس العميل بشكل كويس. حلو. النهارده مش وقت ان انت تحط فلوسك ككاش وتستفيد بخصم الكاش. النهارده وقت فلوس ان انت تثبت سعر باقل مقدم ممكن وتقسط على اطول فتره سداد مع شركات محترمه كبيره ذات اسم ومصداقيه. النهارده انت بتحط فلوسك في الساحل الشمالي، تحط فلوسك في العاصمه الاداريه، تحط فلوسك في التجمع الخامس، لازم تبقى انت فاهم يعني ايه استثمار. ده كويس. فلوس عميل، دورك ان انت تكبر فلوس العميل دي. هتحط فلوس في العاصمه الاداريه الجديده، يبقى انا دارس العاصمه الاداريه الجديده من اولها لاخرها، دارس المحاور الرئيسيه، محور محمد بن زايد الجنوبي، محور محمد بن زايد الشمالي، شريط الابراج السياحيه، المحاور الغربيه اللي بتطل على الميكسد يوزد، منطقه التنزل والتسوق اللي انا بستثمر العميل في داون تاون العاصمه الاداريه، بحيث ان انا اختار له شركه قويه، عارف ان انا بحط النهارده فلوس وبشتري بسعر متر معين، بثبت سعر ب 10% عشان عارف ان انا قيمه الوحده دي هتزيد. دي الحاجة الوحيدة اللي ممكن تعالج الموضوع التضخم. ولو انت ثبت سعر مثلا بمكتب قيمته 4 مليون ولا 5 مليون جنيه بمقدم 500,000 جنيه، بعد شوية شهر 3 شهور 6 شهور ممكن تلاقي المكتب ده زاد من سعره الرئيسي اللي هو ال 5 مليون بقى ب 6 مليون، فانت ثبت سعر بال 500,000 جنيه. لكن لو انا دفعت كاش واشتريت وحصل ان سعر الذهب زاد، حصل ايا كان اللي هيحصل، انا ما استفدتش كعميل. فدوري ان انا اكون خبير عقاري للعميل، ودوري ان انا اضاعف له الفلوس بتاعته. خليني اقول لك على حاجه بسيطه. هو اوريدي كل حاجه الفتره اللي فاتت دي متهيالي غليت، يعني الحاجات الاساسيه زي الذهب زي كله غلي، ما عدا العقار لسه كان ثابت ولسه المفروض هيغلى، فلسه دوره الفتره اللي جايه ان هو يغلى. طيب استاذ بيتر، انت بتتعامل مع العميل ازاي لما بيفكر ان هو دلوقتي عنده مثلا، هنقول ان هو معاه 500,000 جنيه زي ما قال باشمهندس محمود دلوقتي، تمام، معاه 500,000 جنيه عايز يحطهم في حاجه كويسه، بس يكون ضامن الشركه وفي نفس الوقت كمان يكون ضامن في عائد ولا لا، او هيعرف يستغلها ازاي ولا لا. تمام. طيب بص، خلينا نتفق. النهارده العميل خايف جدا، خايف في حته ان هو ياخد القرار. انا النهارده معايا الفلوس بتاعتي، قدامي كذا حاجه اقدر احط فلوسي فيها. طب هحط في عقار زي ما الباشمهندس قال، احط في عقار ولا احط في ذهب ولا هعمل ايه بالظبط؟ ولا احطها في بنك ولا احطها في بنك شهاده بنكيه؟ طب انا هتحرك ازاي؟ فلازم عشان انا اطمن العميل، لازم اول حاجه زي ما الباشمهندس برضو قال، لازم افهمه الوضع الاقتصادي الاول في البلد ماشي ازاي، وبعد كده انقله لافضل نوع استثمار يناسبه. يعني انا بيجي لي ساعات عميل يقول لي والله انا معايا مبلغ كذا عايز استثمر بيه، اقول له لا والله الوقت ده انت المفروض تزود عليه، لو المبلغ ده مش متوفر احنا ممكن نستنى شويه، ممكن ناجل قرارنا شويه، مش فكره ان انت تحقق مبيعات وارقام وخلاص. طيب لما بيجي لي عميلي بقول له انت مفروض مثلا هنتكلم 500,000 زي ما حضرتك قلت، طيب هنوجههم فين؟ العميل خايف، فعايز شركه يكون عندها سابقه اعمال على ارض الواقع تطمنه، عايز شركه تكون نزلت بنت قبل كده، شايف انشاءات الشركه دي فهو مطمن، عايز يحط فلوسه دي يضمن اقرب عائد للفلوس دي بالتشغيل بتاع الشركه. فهو دي الخطوه اللي احنا بنحرك بيها العملاء، ان احنا بنطمنهم، بنفهمهم وضع العاصمه. لو هنتكلم عن مشاريع العاصمه فبفهمه الوضع واصل لحد فين، ممكن تختار مشروع ايه اللي هيجيب لك اعلى عائد استثمار على الاستثمار بتاعك او على الحاجه اللي انت تستثمر فيها. فببتدي اتوجه مع واحده واحده، نراجع سابقه اعمال الشركه، نراجع اللوكيشن، نراجع الشركه دي هتعمل الار اي بتاعها، الايجار بتاعها هيكون ايه، وبنبتدي ناخد القرار بتاعنا وبنتحرك بنمط السوق. يعني احنا بنتحرك مع السوق. كويس جدا. طيب استاذ محمود، انت شايف الفتره اللي جايه دي الشركات العقاريه ايه العروض اللي مقدماها، وفي نفس الوقت كمان ايه افضل عروض شركات مقدماها؟ طيب انا شايف من وقت ما انا اشتغلت في المجال، انا شغال في المجال، فاتح الشركه بتاعتي من 2018، كنت بنقي شركات معينه في الاول خالص
الحمد لله والشكر لله. لما حصلت الازمه لو رجعنا قناه اليوتيوب بتاعتنا هتلاقي ان الشركات اللي احنا حددناها معدل الارباح بتاعها كان كبير جدا. كويس جدا. انا شايف ان العميل ما يبصش على سعر المتر بس، يعني ما تبصش على اقل سعر موجود عشان تثبت بيه سعر، لا، بص على افضل قيمه مقابل سعر، نقي من كل المطروحات اللي موجوده الشركات القويه بثبت سعر معاها بالمقدم، اشتري النهارده في وقت الفتره دي، لان انت مش عارف بعد كده الاسعار في العقاريه زي ما حضرتك تفضلت وقلت العقار لسه ما زادش وما زادش بزياده كبيره. صح. فدلوقتي ده انسب وقت كبير ان انت انا اعرف انفست فيه او اعمل انفست قوي جدا. بالظبط. ولو هتضغط على نفسك وتشد الحزام وتعمل انفست، كنت ناوي تجيب حاجه لاولادك في الساحل، كنت ناوي تجيب حاجه للزمن في العاصمه الاداريه، كنت ناوي تجيب حاجه في التجمع الخامس وعندك الملاءه الماليه، لا، ابدا الخطوه دي النهارده، اعمل دراساتك وابدا ثبت سعر هنا وهنا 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 وابدا اشتري، وحاول تقسط مع الشركات اللي بتدي لك فرص سداد مريحه، زي مثلا شركات اللي هي بتقسط على 6 سنين 7 سنين، ويا سلام لو وصلت لاقساط لغايه 10 سنين، فده هيفرق معاك جدا جدا جدا. النهارده مثلا شركه من الشركات القويه المحترمه اللي احنا برعايتها النهارده شركه مقام عامله عرض رائع جدا 10% على 10 سنين. فكره ال 10 سنين ما بتبقاش موجوده كتير، بتبقى لقطه في فتره معينه، بعد كده هتلاقي ال 10 سنين ديت بقت 6 سنين و7 سنين، فالعميل استفاد ان القسط بتاعه بقى خفيف. كويس جدا، بشكرك جدا. الله يخليك يا رب. شكرا ليكم طبعا، نورتونا. احنا خلينا بس نقول قبل طبعا ما اشكرهم، خلينا نقول ان احنا الفقره دي خاصه بشركه مقام، بجد هي عندها فكر جديد بتقدمه في السوق العقاري، وفي نفس الوقت كمان عندها فكره كده ان احنا عايزين نشتغل على ارض الواقع. كله بقى دلوقتي عايز يشتغل على ارض الواقع. 2023 سنه مصداقيه، سنه ان انا موجود على ارض الواقع في السوق العقاري عشان اقدر ادي منتج كويس للعميل المصري. بشكركم جدا، بشكر طبعا المهندس محمود الحسيني رئيس مجلس اداره شركه سمارت بروبرتي، وبشكر استاذ بيتر ممدوح مدير تسويق شركه سمارت بروبرتي. انا بهني حضرتك والله يا استاذ طاهر حمدي على ان انت مهتم بمصداقيه العملاء بتاعتك، فربنا يزيدك ويكرمك ويبارك لك بصراحه. شكرا ليك، شكرا ليك. خلينا نروح تقرير كده خاص لشركه مقام ونرجع تاني نكمل بقيه فقرتنا.